حياكم الله إخواني في الله. اليوم اجتمع عندنا بفضل الله عز وجل وقتين لاستجابة الدعاء. أما الأول فدعوة للصائم قبل فطره لا ترد كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، وأما الوقت الثاني فهو عند نزول المطر، واجتمعت عندنا الاثنين بفضل الله عز وجل. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا وأن يستر لنا عيوبنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا، وأن يجعلنا وإياكم من المقبولين في هذا الشهر المبارك. وأسأله جل في علاه أن يعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار.